إلى أين يتجه شعب باكور كردستان تركيا؟ يحتل الكرد محور الصراع الذي عصفت دوامة اضطرابات عموم منطقة الشرق الأوسط، وما حدث في باكور كردستان في هذا الوقت الحساس هو بمثابة تراجيديا للكرد، إذ ينبغي على الكرد أن يتحدوا ويتآزروا في هذا الوقت بالذات أكثر من أي وقت مضى. فهناك جماهير منظمة في باكور كردستان، ولكن للأسف الشديد فالقوى التي تنتهج هذه الجماهير مسيرتها ليست قوى كردستانية. هذه القوى السياسية الرئيسية ليست كردية وكردستانية بأهدافها ومطالبها. وإذا نظرنا إلى أسباب خروج جماهير حزب العمال الكردستاني PKK إلى الشوارع فسنرى هذا الوضع بوضوح لا غبار عليه. فقد حشدت PKK جماهيرها في شوارع طوال شهر أيلول للاحتجاجات ضد الحزب الديمقراطي الكردستاني PKK وإدانته، كما تم توظيف كل من يسب وهدف لهذا المخطط. ففي 16 أيلول تظاهر نواب اليسار الأخضر يسب وحزب الشعوب الديمقراطي هدف في سلوبيا، وقاد التظاهرات برلمانيو الحزبين بردان أوزتورك وصالح أيدانيس وكاسكين بايندر وصباحات أردوغان ساريتاش ونوروز ويسال. وفي 17 أيلول قام 6 شبان من يسب بمسيرة في شارع الاستقلال في اسطنبول وهتفوا شعار ضد الديمقراط الكردستاني. وفي 18 أيلول رددت النائب عن يسب بولستان كلت شعارات مناوئة ضد الديمقراط الكردستاني في إزمير حتى مزقت حنجرتها. كانت بجانب تلك الحقيرة النائبة عن آماد جيلان أكجاجوبولو والبرلمانية التركية ليسب بورجوغول تشوبوك. بعدها نزلت مجاميع صغيرة ليسب إلى شوارع أدن وغيرها من المناطق في مسيرات مناوئة للديمقراط الكردستاني، فخرجت مجموعات تتكون من 10 إلى 15 شخصا إلى شوارع وردد شعارات مثل سنحاسب الخونة. هنا لم تتدخل الدولة ولم تكن محاولات يسب وهدف عديمة الجدوى فحسب، بل ملأت الأجواء نتانة الخيانة ورائحة الخداع والزور. في الأول من أكتوبر الجاري نفذت PKK عملية مريبة في أنقرة، على إثرها تم اعتقال العشرات من أعضاء هدف في تركيا، ولا يزال الكثير منهم تحت المراقبة. ولم ينطق حزب يسب وهدف ببنت شفة. أما البرلمانيون الذين حشدوا التظاهرات ضد الديمقراط الكردستاني فأخرسوا وذيل بين رجليهم. بعد هجوم أنقرة شنت الدولة التركية ضربات جوية على 150 بنى تحتية مهمة مثل السدود ومحطات الكهرباء وآبار النفط. انقطعت المياه والكهرباء عن ولاية الجزيرة في روجافا كردستان، ويعيش الشعب أسوأ كوابيسه هناك. لكن نواب يسب وهدف الذين تمزقت حناجرهم بترديد الشعارات المعادية للديمقراط الكردستاني لم ينطقوا بشيء، سواء تجاه تفجير أنقرة أو الهجمات على روجافا كردستان. فلم ينتقدوا لا PKK التي تسببت باستهداف روجافا ولا الدولة التركية التي استهدفتها. على سبيل المثال فكما سار بردان أوزتورك نحو سلوبي بإمكانه أن يتوجه نحو نصيب قبالة قامشلو ويقول ندين الهجوم على روجافا كردستان، لكن بالتأكيد هذه ليست مهمة هؤلاء المرتزقة المأجورين. غولستان خانم التي اقتلعت حنجرتها من ترديد الشعارات المعادية للباردي فلتتفضل الآن ولترددها لروجافا كردستان. لم يفعلوا ولن يفعلوا. فمن سار على خط PKK لا يمكنهم إطلاق المسيرات للدفاع عن كردستان سوى اتباع الأوامر التي تصدر إليهم من الجهات المظلمة بالنزول إلى الشوارع. فمنذ عام 2000 قضت PKK على القوات الجماهيرية لشعب باكور كردستان. التظاهرات التي تقوم بها جماهيرها ليست من أجل حقوق الكرد وكردستان، بل تتظاهر هذه المجاميع فقط ضد الديمقراط الكردستاني. لا يتظاهرون من أجل اللغة الكردية أو الهوية الكردستانية، ولكن إذا قيل لهم تعالوا لنتظاهر ضد الديمقراط الكردستاني تراهم كالثور الهائج أسرع بالنزول إلى الشوارع. فتفضلوا، فها هي روجافا كردستان تحترق أمام أنظاركم، فنظموا ولو فعالية ضد الأتراك. هناك قوة أخرى أيضا في باكور كردستان تنظم الاحتجاجات من أجل فلسطين تحشد الجماهير، ألا وهي هدابار، لكنها صامتة تجاه إرهاب الدولة ضد الكرد. فهدابار بوك منصم تجاه كردستان، لكن باستطاعته حشد الآلاف من الناس في شوارع آمد وبدمان من أجل فلسطين. تظاهروا أيضا في وان بالمركبات، لكن عندما يموت الكرد ويتم تدمير كردستان فهدابار لا يسمح لأحد بالنزول إلى الشوارع. هذه هي تراجيديا كرد باكور كردستان. فشعب باكور كردستان يستخدم من أجل الجميع، لكنهم لا يفعلون شيئا من أجل قيامهم ومستقبلهم.